بناتي من عند براءة اللي تحب هذا ال style وحبت تكوموندي. شوفوا الخدمة تاعها، la finition روعة روعة. شوفوا حبيباتي اللي جيتكم حبيباتي، شوفوا والله ما يكودني الغدا والعشاء كيما يكوديوني بناتي واش رايحة ندير لهم ياكلوا. نتوما ثاني ولا ها الحاجة اللي ديريها لهم ما ياكلوهاش، وبالتالي الا كان على العبد الكبير واش درتي له ياكل، surtout في الصيف نحبوا حوايج خفاف برك. المهم وليداتنا حتى هما يشفوا، كي تشوفيه ما ياكلش تعرفي يضرك قلبك. جبت هنا رايحة ندير لهم الحوت تاع ال dorade، حوتات صغار برك. مهم تبلتهم مليح، ما درتش فلفل الكحل لانه عندي بنتي الصغيرة عام نخاف يضرها. تتبيله المهم هكا تكون تخلي الحوت يكون بنين. ديروا فيه الملح، غسلته مليح، شلحته هنا ثلاث تشليحات القدام واللورا. خلاص دوك اللوخ يطيب. هنا رايحة ندير ال betterave، ولهنا oh là là شوفوا واش درت، شوفوا مالح وبنين. كاين اللي فورو، كاين اللي غليه في الماء. درت الملح كثرت شوية والكمون، مازال ما يطيبش. ايه وثرني qualité d'image تاع تليفوني هذا القديم تهبله وانا حقرته. قال لك العود اللي تحقرو يعميك. قلت لكم البنات حبيباتي شليته مليح ومن بعد درت له الملح والكمون، حطيته هنا يتفورو ومازال ما يطيبش. ناكلو بالصحة والراحة. راني ما تهنساو تليفوني déjà طحت له ال batterie. هي واحد الاجواء تهبل. انت ساره غدي لما عند السياي، ها عطيتها قلت لها كولي طو ما حبتش، كلي ما تاكليش، هاي خلينا باش ما ديريليش الخماج خاطر مانيش قاعدة راني نفرز في الكوزينة. وانتم واش راكم ديروا؟ قولوا لي. شوفوا بناتي كي يشوفوني رايحة نبدا نشف يحكموا الشوكة، قاعدة كي هذيك امنا الغولة، هذيك هي انا. ها لو كان هكا يمشي وانا نشف الجيران تاع ال bâtiment يسمعوني. رجعي لهيه طيحي ازربي، زعما صح واعرة يا اختي. ها في النهار الكوزينة هذه نشفى 10 مرات، كل حد يطفى يده اذا ننس غرس. هي هي ها الشعورات حصلنا فيه، ما فهمتش منين يجيو. كملت طاب العشاء غير لوح الحوت اصلا ال dorade يطيب على لوفار ربع ساعة طيب زبدة. وهنا شفتوا واش درت، خاصنا نعتلكم. راح نجيب ندير الفطاير. شوفوا وين بربرتهم، بصراحة ندير هذوك تاع الكسرة. ها هاي طلعت صاي، دوك نجيب نطيبهم ندير فيهم المعجون للبنات وليا. نروحو نزيدو ثاني من نحلو شوية الصلاة تتهوى. راح يزي والله تدخلي هامشي غير منين يشوف حميده برك ولا سيقتها. ها البنات حبيباتي الا حبيتوا حطيت لكم واحد الروتين ياكي نقول لكم هيلولا في اليوتيوب اللي قالوا لي ساره ما يوصلناش الاشعار. شوفي حبيبتي روحي عاودي l'abonné تاعك، نحيه وعاوديه، لانه اليوتيوب هذاك مليح نقنطو بالقنوط يدير لنا ال mise à jour. واش يدير لكم؟ يحذف لكم l'abonné وما يخرج لكمش الفيديوهات تاعنا. هاكم تشوفوا التيهوديت حتى في اليوتيوب. هنحشم شاف العرض انك زعما نقولوا تقاوري فيك الرحمة شوية مش كيما العرب. الساعة كشك سكناتك التيهوديت. اي والله يا سيدي. ها خلاص، ها نزيد منا ال tapis هذاك وين حطيته لهيه. ها شوفوا البشماق وين جاباتو. ما على بالكم رايكم يهمني بزاف بزاف. دوك راح نحط لكم trois modèles وقولوا لي واش من موديل رايحة نلبسو في العيد. الموديل الاول تاع النمري، الموديل الثاني شوفوا لي هذيك الحطه ولبها، لا الموديل هذا الاخر اللي جاي كي نقول لكم هيلوله في اللبسه. يعني صراحة ولا غير زهر، هبطت لاري اش شريت هذا البشماق خرج مع القندورة الأولى. وانتوما واش رايكم؟ باهي ولا موش باهي؟ راح تسقسيوني ساره منين شريتي هذا؟ من لاري اش يا حبيباتي. السلام عليكم، واش راكم، واش حوالكم؟ انا في نعمه والحمد لله. الفقر jamais كاين عيب. كما راكم تشوفوا كوزينتي المتواضعة الرائعة داخل ال chambre، راني نحاول ننظم فيها le maximum. بصح الحمد لله على النعمة هذه. عن قريب ان شاء الله يفرج عليا ربي وتفرحوا معايا وتشوفوا. هنايا درت لوبيا حمراء جات تشهي، بيضاء بصوص حمراء جات تهبل. كما راكم تشوفوا خاوتي كل شيء نحاول نرتبوه هنايا. هذه هي حياتي المتواضعة داخل ال chambre. المهم كما شفتوا سارة شاوية ما شاء الله عليها، العقوبة ليا حتى انا وتشوفوني في القمة. اشتركوا في القناة باش نفعلوا الجرس وتكبر عائلتي. هاي كوزينتي اللي راح تكون عن قريب ان شاء الله، راني نخدم فيها ونجتهد باش تكون في المستوى، مازال ما كملتش. ان شاء الله حبيباتي عسولاتي نكملها في القريب ونجي ندير معكم اروع وصفات. ما نشتركوا في هذه القناة باش تشوفوا اروع فيديوهات معي. دمتم في رعاية الله وبركاته. ما تنسوش تشتركوا في القناة باش تفعلوا فعل الجرس باش يوصلكم فيديوهاتي وروتيناتي حتى انايا. وشكرا لكم يا اروع متابعي قناتي. وخلوا لي تعليقات واش رايكم في ال souffrance والكوزينه اللي راني نعاني فيها، و est-ce que حتى نتوما سفريتو في حياتكم ومازالكم تسوفريو، واللي ما عندوش ربي يرزقو، واللي عنده دار يتهلا فيها ويقوم بها ويخليها اروع ما يكون. سلام خياتي خواتاتي، صلوا على نبينا دائما، وبكم راح تكبر قناتي، وباشتراككم راح يوصل جمهوري، وب j'aime تاعكم راح تكبر 13 قناتي. حتى انا حبيت نكون قد ساره ولا نكون منافسه لها، ولما لا لا. ساره اختي عزيزه نحبك، ما تنسايش تشتركي حتى انتي في قناتي اذا شتي فيديوهاتك. bye، سلام، دمتم في رعاية الله وبركاته.